هذا انا وهذه القصة ديالي المليون درهم. كيف ما كتشوفوا غادي نبداو من ال zéro، 0 درهم، zéro expérience و zéro projet، ولكن عندنا في ال cartable ديالنا téléphone portable و PC وهذا ال caractère اللي انا كنلعب به عنده profil technique، highly technical. وكيف ما قلنا في النهار الاول، اول حاجة خص نديرو في الصفر المطلق هي نخدمو مع شي واحد by contract، نخدمو مع شي واحد by contract. بدينا هاد ال quest المرة اللي فات، وغنوريكم كيفاش درنا ال préparation ديال ال CV، optimisation ديال LinkedIn، identify target companies و submit applications. غادي نعطيكم proposition ديال les sites اللي لقيتهم useful for me. اول حاجة باش نقاد ال CV ديالي، بديت projet جديد مع ChatGPT وعطيتو كاع les CV ديالي وكاع les informations باش يعرف ال profil ديالي. هكا ChatGPT عنده واحد الموديل على شكون انا وشنو كنعرف ندير. ومن بعد فاش كتجي l'offre كنعطيه ال détails ديال l'offre واللغة اللي بغيت يعطيني فيها ال CV ديالي، وهو كيعطيني ال CV adapté l'offre. وهكا ما عنديش CV واحد، عندي موديل كي générer ليا les CV على حساب l'offre اللي قدامي. من بعد خاصني نعرف شكون اصلا باغي نخدم معاه. رتبت ال profil ديالي وزدت فيه المعلومات اللي ناقصه، وحاولت نخليه يعكس شكون انا دابا ماشي شكون كنت قبل سنوات. وزيد عليها خاصك تبقى حاضر، من الاحسن تنشر محتوى من حين لاخر، ماشي باش تولي influenceur ولكن باش تبين انك actif في المجال ديالك. donc من بعد ما درت هاد les étapes هادو كاملين، كنسبميتي حتى لعشرات المرات في النهار، بداو كيجيوني des réponses. وصراحة لقيت هاد ال website هذا very useful، خصوصا les offres IT في المغرب كيتحطوا فيه des offres مزيانين، و كتقدر تسبميتي من هنا نيشان. اذا من بعد ما بقيت كنصيفط بزاف ديال les messages جاوني des réponses، et après خاصني نبدا نبريباري ال interview. هاد l'étape هادي مازال ما درتهاش. ومن بعد ما بديت هاد العملية هادي بالفعل بداو كيجوني عروض، واليوم قررت نقبل اول عرض، ماشي لانه احسن عرض ولكن هو اول خطوة. العقد غادي يعطيني 5000 درهم في الشهر، ولكن عنده ثمن غادي ياخذ تقريبا النهار كامل ديالي. يعني من دابا التحدي ما بقاش غير كيفاش نجيب الفلوس، التحدي هو كيفاش نستثمر الوقت ديالي اللي غادي يبقى ليا باش نبني الامبراطورية ديالي، وهذا هو التحدي الحقيقي. donc غنقبل هذا العرض هذا. حاجة اخرى اللي غادي خصني نمشي ندير هي انني نمشي نكريي compte في البنكه. donc غنمشي للبنكه ديالي وغندير ال création de compte، compte créé. هادي ال quest obtain your first bank account done، وغادي نلقاوها هنايا obtain your business bank account، كتزيدني 150 points d'expérience. donc دابا عندنا bank account، عندنا offre اللي غتدخل لينا 5000 درهم في الشهر. meanwhile كتبقى لينا واحد 3 سوايع في النهار، غادي نحاولوا نستثمروها بين ما يوصلنا ال salaire الاول. كما كتشوفوا هو ولا عندنا bank account 0 درهم. دابا نقدروا نبداو نرسلو فيه الفلوس. كيف ما كنا كنقولوا ان كتبقى لينا تقريبا واحد 3 سوايع في النهار، نقدروا نبداو فيها quelques projets. نبداو مثلا ال YouTube channel ديالنا. donc خصني investir فيه واحد شوية ديال الوقت، 20 ساعة ديال الوقت estimé في هذا ال projet هذا. donc حنايا لحد الساعة كنانفيستيو فيه غير بالوقت ديالنا. اول حاجة نقدر نوريكم هادي launch your YouTube channel، غنديرو حتى هي ان création ديال la chaîne دارت، upload first video دار، upload 3 فيديو مازال. donc حنايا مازالين في هاد ال task هادي. الا مشينا ل Empire Timeline غنلقاو اننا obtain your business bank درناها، كتعطينا 150 points d'expérience. Launch YouTube channel, publish your first video, open business bank account, all done. نوريكم، شوفوا la chaîne ديالنا، image ديال ال cover. Donc هذا هو ال profil، image ديال ال banner، photo ديال الافاتار ديالنا، contenu. شفنا جوج ديال les vidéos، 37 ديال les vues. Donc مازال هادشي باقي في البدايات، ولكن امور مزيانه، challenge غادي مزيان وان شاء الله يكون خير. Donc كما قلنا، اليوم درنا l'ouverture ديال ال compte bancaire، بوبلينا، لونسينا la chaîne YouTube، بوبلينا ال first vidéo، وخدينا notre premier contrat اللي غادي يخلينا نديرو واحد ال income ديال 5000 درهم في الشهر ابتداء من الشهر الجاي. عندنا واحد راس المال اللي غادي نقدروا نبداو به les projets ديالنا. Donc en parallèle، donc غيبقى لينا شوية الوقت اللي غنقدروا نانفيستيوه في حوايج اخرين، و تبعوا معنا القصة حتى النهايه. Donc وحاجه اخرى، وكيف ما كتشوفوا ان من مور هاد النهار هذا اللي هو very productive day، خدينا quelques points d'expérience وال caractère ديالنا طلع من level 1 level 2، ولكن باقي عندنا la barre، باقي عندنا la barre ديال l'objectif باقية خاويه. Donc نحاولوا نافونسيو فيها من هنا لقدام ان شاء الله. Donc خليك الفيديو الجاي ان شاء الله.